ألف. يهدف هذا المورد إلى مساعدة المهاجرين واللاجئين في سعيهم للوصول إلى معلومات مهمة في مجتمعاتهم الجديدة، ويناقش أهمية الوصول إلى المعلومات منذ بداية وصول بعض الأشخاص إلى بلد جديد وعبر عملية الانضماج، ومن ثم يبين ويوضح المصادر المختلفة حيث يمكن للمهاجرين واللاجئين العثور على مزيد من المعلومات في قبرص. يحتاج الجميع إلى معلومات حول القانون والتوظيف والتعليم والصحة والإسكان والرياضة والثقافة في المكان الذي يعيشون فيه، بغض النظر عما إذا كانوا مهاجرين أو محليين. يتصفح الناس الإنترنت باستمرار للعثور على أحدث المعلومات، سواء من أجل التوظيف أو التعليم العالي أو لمعرفة أحدث فرص الأنشطة أو للأحداث الثقافية. إن الانتقال إلى بلد جديد كعامل مهاجر أو طالب أو لاجئ دائما ما يواجه تحديات. أنت في بيئة جديدة غير معروفة لك تماما، على الأرجح بدون نظام دعم قوي وشبكة محلية من حولك، سواء أتيحت لك الفرصة للبحث عن معلومات قبل رحلتك أم لا، فستظل بحاجة إلى معرفة الكثير من المعلومات الجديدة في البلد الجديد إلى أن تستقر فيه. حتى إذا كنت مستقر فيه ستستمر في البحث لفترة طويلة من الزمن عن معلومات مهمة بالنسبة لحياتك اليومية. من المهم للغاية أن يعرف المهاجرون واللاجئون مختلف الإجراءات الرسمية التي يتعين عليهم اتباعها بمجرد وصولهم إلى بلد جديد. إن الوصول إلى هذه المعلومات، وإلى دليل بسيط يشرح الإجراءات المختلفة، فإن حقوقهم ومسؤولياتهم يمكن أن تنعكس بشكل إيجابي على استقرارهم. من ناحية أخرى فإن نقص المعلومات يسبب الكثير من الضغط الإضافي ويخلق لهم الصعوبات. وفقا للبحوث التي أجريت في قبرص مع المهاجرين واللاجئين، فإن أهم المجالات التي يحتاجون إليها للحصول على مزيد من المعلومات هي حقوقهم ومسؤولياتهم، الإجراءات الحكومية في كل قسم، التوظيف، الإسكان، تعليم الأطفال، الصحة، تعليم اللغة، الثقافة المحلية والمجتمع. كونك في بلد جديد، فإن سؤالك الأول هو من يستطيع أن يزودك بهذا النوع من المعلومات. عادة أول ما يخطر لذهنك اللجوء إلى الأشخاص الأوائل الذين هم من مجتمعك، ومع ذلك قد لا يكون لديهم دائما جميع الإجابات على وضعك المحدد، وحتى لو فعلوا ذلك فقد لا يتمكنون دائما من مساعدتك. أهم المنظمات التي تقدم هذه المعلومات هي نفسها التي تقدم الخدمات مباشرة أو تقدم المساعدة للمهاجرين أو للاجئين. هذه المنظمات قد تكون الدوائر الخدمية العامة، المنظمات الغير حكوميات، مواقع الإنترنت المتخصصة التي تقدم معلومات عن مشكلة وحدة السلطات المحلية، المنظمات التي ينظمها المهاجرون، مجموعات المتطوعين. هناك بعض الطرق التي يمكنك من خلالها العثور على المعلومات من هذه المؤسسات. أفضل طريقة للحصول على معلومات أولية هي التحقق من مواقع النت والصفحات الفيسبوك الخاصة بهذه المؤسسات لأي معلومات لديها، وكذلك مواقع النت الأخرى ذات أصل. سيساعدك هذا أيضا في الحصول على فهم واسع للمشكلة التي تهتم بها. إذا لم يكن لديهم معلومات كافية على موقعهم على الإنترنت، أو إذا كنت بحاجة إلى مزيد من التفاصيل، فيمكنك الاتصال بهم. اعتمادا على نوع المنظمة، قد يكون من الأفضل لك الاتصال أولا ومحاولة الحصول على المعلومات التي تحتاج إليها، ثم زيارة كاتبها إذا كنت ترى أنك بحاجة إلى المساعدة في فهم الإجراءات الحكومية وحقوقك، أو إذا واجهت صعوبات، أو إذا لم تتمكن من التواصل مع السلطات العامة على الإطلاق بسبب عقبات لغوية، فيمكنك الاتصال بالمنظمات غير الحكومية وطلب مساعدتهم.
هتتساءل عن هذه المنظمات ومواقعها على الإنترنت. ستقدم الشرائح التالية نظرة عامة على المواقع والخدمات والمنظمات ذات الصلة التي تعمل في مجال الهجرة والحماية الدولية في قبرص، أو التي يمكن أن توفر لك المزيد من المعلومات عن حياتك في قبرص. تتضمن مواقع الإنترنت التي تقدم معلومات شاملة للمهاجرين أو اللاجئين حول جوانب مختلفة من الحياة في قبرص، بما في ذلك حقوقهم وكيفية الوصول إلى الخدمات العامة كالتالي: الموقع الإلكتروني لمراكز معلومات المهاجرين حلبن حقرق سبرس بدعم من قبل مكتب مفوض الأمم المتحدة السامي لشؤون اللاجئين في قبرص سبرس قدرق بدعم من قبل إنفيد كردت. الموقع www.helbrefugedthiswork.org، وهو موقع جديد للتوظيف يوفر منبر للاجئين المعترف بهم وكل شخص يتمتع بحماية ثانوية في قبرص للاتصال بأرباب العمل الذين لديهم وظائف شاغرة في الموقع الإلكتروني www.supportrefugedthis.eu. الرواء القريبة كذلك قامت مجموعة من المتطوعين بجمع كل المواقع المعروفة على خريطة جوجل من المنظمات والمتطوعين الذين يقدمون المساعدة للاجئين في قبرص. الإدارة الحكومية الرئيسية المسؤولة عن قضايا الهجرة هي دائرة السجل المدني والهجرة التابعة لوزارة الداخلية. بالنسبة لملتمسي اللجوء ونظام اللجوء، تكون السلطات المختصة هي دائرة اللجوء التابعة لوزارة الداخلية، والتي تدرس جميع طلبات اللجوء ومكاتب شرطة الهجرة في المنطقة حيث يمكن لشخص ما تقديم طلب اللجوء، وتتناول خدمات الرعاية الاجتماعية، القضايا المتعلقة بالرفاهية، طالبي اللجوء واللاجئين والأشخاص ذوي الحماية الدولية. للإبلاغ عن حالة الإتجار بالبشر، يمكن للضحية أو الممثل الاتصال بمكتب مكافحة الإتجار بالبشر التابع للشرطة القبرصية في حالة السماح لك قانونا بالبحث عن عمل. على سبيل المثال، إذا كنت لاجئا معترف به أو شخصا يتمتع بحماية دولية، أو إذا كنت قد تقدمت بطلب للجوء قبل أكثر من 6 أشهر، فيمكنك التسجيل في مكاتب العمل في المقاطعة. وأخيرا، تعالج وزارة الصحة قضايا الرعاية الصحية، في حين أن تعليم الأطفال ودورات اللغة المقدمة للعامة تقع تحت إشراف وزارة التعليم. يتم توفير الروابط لجميع هذه الخدمات في نهاية هذا المورد. يمكن العثور على معلومات الاتصال الخاصة بمعظم هذه الخدمات على الموقع التالي: حلبن حقرق سبرس. بالإضافة إلى الخدمات الحكومية، هناك العديد من المنظمات غير الحكومية التي تعمل لمساعدة المهاجرين واللاجئين للوصول إلى حقوقهم والقدرة على الاستقرار في قبرص. أهم المنظمات التي تقدم خدمات للمهاجرين واللاجئين مدرجة أدنى. يمكن أن تقدم هذه المنظمات لك المشورة بشأن جميع جوانب التكامل في قبرص. محب معيها بن مراكز معلومات المهاجرين التي تعمل في جميع المدن: كريتس سبرس كإيريتاس قبرص، ومقرها في نويقوسيا. تتواجد أيضا في لارينوكا وبافوس. قسكيس حركة المساواة والدعم ضد العنصرية، ومقرها نويقوسيا. سبرس ريد كروس سوسيتي جمعية الصليب الأحمر القبرصي تعمل في جميع المدن. سبرس ريفيود كونسل مجلس اللاجئين القبرصي، ومقره نويقوسيا، والذي يركز على طالبي اللجوء واللاجئين والأشخاص ذوي الحماية الثانوية وضحايا التعذيب. حوب فورت تشيلدرن CRC بوليسي سنتر مركز سياسات الأمل للأطفال CRC، ومقره نويقوسيا، يدير الملاجئ للقاصرين الغير مصحوبين بوصي. يتواجد في المدن المختلفة. يركز عمل مركز الأمل للأطفال حوب فورت تشيلدرن على حقوق الأطفال بغض النظر عن حالة هجرتهم. وهناك أيضا بعض مجموعات المتطوعين التي تقدم الكثير من الدعم خاصة للمهاجرين واللاجئين المستضعفين، يساعدونهم في العديد من الطرق المختلفة. على سبيل المثال،
يقومون بجمع الاحتياجات اليومية الأساسية وتوزيعها على المهاجرين واللاجئين الضعفاء ومساعدتهم في العثور على مساكن وتأثيث منازلهم الجديدة، وتنظيم دورات تدريبية قصيرة ورحلات اجتماعية أو نشاطات، ومرافقتهم في مختلف المكاتب الحكومية، واطلاعهم على حقوقهم، ومساعدتهم على التنقل في مختلف الإجراءات. بعض هذه المجموعات تشمل كوفينا ويكر، مجموعة متطوعين تعمل بشكل رئيسي في مركز الاستقبال وسكن للاجئين في كوفينا وأوسيس الواح، ومقرها في لارنوكا ذالرنين ريفيوذ، ملجأ التعلم في بافوس قبيفيلي ماسويل. يمكنك أيضا التواصل مع منظمات أخرى تعمل مع مجتمع محدد تنتمي له. على سبيل المثال، لدينا المنظمات التالية: رابطة اللاجئين المعترف بهم في قبرص ACCEPT C، الذي يشجع حقوق جميع الأشخاص الذين هم مثليين، مثلي الجنس، ثنائي الجنس، الشذوذ جنسيا والمتحول جنسيا LGBTI. الهيئات الإشرافية المستقلة هي مؤسسات مستقلة، مما يعني أنها ليست جزءاً من الحكومة أو الخدمات العامة، وأنها ليست تابعة لأي منظمة عامة أو خاصة. هذه المؤسسات مسؤولة عن ضمان حماية حقوق المواطنين وحقوق الإنسان بشكل عام. دورهم هو التحقيق والإبلاغ عن الحالات التي يكون فيها سوء المعاملة أو سوء الإدارة نيابة عن السلطات العامة في تطبيق القانون. إذا كنت تعتقد أنك كنت ضحية سوء الإدارة وسوء المعاملة، فيحق لك تقديم شكوى في أحد هذه المكاتب. أهم جهاز إشرافي مستقل هو أمين المظالم، وهو مفوض إدارة وحماية حقوق الإنسان. www.ombudsman.gov.cy. يمكنك الاتصال بأمين المظالم إذا كنت تعتقد أن وكالة أودي أو أودأ أن إداري أو تردي أساءت لك هيئة عامة أو خاصة بسبب جنسك أو عرقك أو طائفتك أو المجتمع الذي تنتمي إليه أو لغتك أو لونك أو عمرك أو إعاقتك أو ميولك الجنسية أو دينك أو معتقدك السياسي أو غيره من المعتقدات انتهاك أي منح حقوقك. على سبيل المثال، الوصول إلى العمل والتعليم والصحة بسبب الإعاقة. الهيئات الإشرافية المستقلة الأخرى هي مفوض حقوق وقانون الطفل، الهيئة المستقلة للتحقيق في الادعاءات والشكاوى ضد الشرطة. قد تكون السلطات المحلية والبلديات مفيدة جدا لإدماجك في المجتمع الجديد. تنظم عدة بلديات أنشطة تتعلق بتكامل من دورات اللغة اليونانية وخدمات رعاية الأطفال للأطفال دون سن 5 إلى المهرجانات متعددة الثقافات. من الصعب سرد قائمة شاملة لجميع البلديات. نشجعكم على التواصل مع البلدية في المنطقة التي تقيمون فيها وفي المناطق المجاورة، ونسألهم عن الأنشطة التكاملية والثنائية التي يقدمونها. قد يكون بإمكانهم أيضا تقديم النصح حول الخدمات الأخرى الموجودة في منطقتك والتي يمكن أن تكون مفيدة لك. ربما تكون معرفة اللغة المحلية من أهم الطرق لمساعدتك على الاندماج في مجتمعك الجديد وجعل حياتك اليومية أكثر الراحة. في قبرص للأسف أن دورات اللغة اليونانية ليست متاحة على نطاق واسع وليست كافية لكل الواصلين حديثا إلى الجزيرة. في قبرص يتم تقديم دورات اللغة بشكل رئيسي من خلال وزارة التربية والتعليم، من خلال مراكز تعليم الكبار ومعاهد الدولة للتعليم الإضافي، مؤسسات التعليم العالي مثل كلية كيز وجامعة قبرص، مشاريع اللغة، المنظمات غير الحكومية ومنظمات المجتمع المدني، بعض البلديات. توفر الفقرة الأخيرة من هذا المورد قائمة بمواقع الويب الخاصة بالمؤسسات والمشروعات التي تقدم حاليا دورات في اللغة اليونانية. بالإضافة إلى ما ذكر أعلاه، هناك العديد من المنظمات الأخرى في قبرص التي تقدم تدريبات وتنظيم أنشطة ثقافية أو غيرها لدعم المهاجرين واللاجئين وتعزيز اندماجهم في المجتمع المحلي. أدناه
يمكنك العثور على قائمة ببعض منها. عادة ما يقدمون تدريبات وأحداث في أوقات مختلفة من السنة، وقد لا يكون لديهم شيء محدد يجري في الوقت الحالي. لذلك فإن أفضل طريقة للإبقاء على اطلاع وإمكانية الاستفادة من أنشطتهم هو متابعتهم على وسائل الإعلام الاجتماعية، وخاصة من خلال الفيسبوك وتويتر، والتسجيل في النشرات الإخبارية الخاصة بهم. بعض هذه المنظمات غير الحكومية تشمل كإرديت مركز سنتسيز إيكتاس مركز دعم المنظمات غير الحكومية قبرص أوير. لمزيد من المعلومات حول كل منظمات المجتمع المدني والمنظمات التطوعية المسجلة في قبرص، يمكنك التحقق من قواعد البيانات من المجلس التنسيقي الطوعي بأنك بريان والمنظمات غير الحكومية في قبرص. أخيراً، ما الذي تحتاج إلى فعله لتبقى على اطلاع بأحدث المعلومات أو الأحداث التي قد تهمك هذه بعض الاقتراحات؟ اتبع حسابات وسائل الإعلام الاجتماعية والتسجيل في النشرات الإخبارية الخاصة بهم. حضور الأحداث العامة التي ينظمونها حضور الأحداث المتخصصة حيث يناقشون هذه القضايا نخرط أكثر مع مجتمعك والمجموعات التطوعية والمجتمعية. وزيئات فانيسة عمرها 26 سنة، إنها تقيم مؤقتا مع صديقك. لقد كانت في البلاد لمدة عامين تعمل مع صاحب العمل المسيء. قررت ترك وظيفتها ولكنها تحتاج إلى مواصلة العمل هنا من أجل دعم عائلتها في بلدها. لا تعرف ماذا تفعل الآن وتخشى أن يتم إعادتها إلى بلدها منذ تركت عملها. إنها تحتاج إلى مزيد من المعلومات والمساعدة لمعرفة حقوقها وما الذي عليها أن تفعله بعد ذلك. ناقش في مجموعة صغيرة وضع خطة حول الخطوات التالية التي يجب أن تتخذها. خذ بالاعتبار أمور مثل: ما هي أهم المعلومات التي تحتاجها على الفور؟ ما هي الاحتياجات الأخرى التي ستحتاجها في الأشهر القليلة القادمة؟ ما هي المنظمات أو الخدمات التي يمكن أن تساعدها؟ ما هي الخطوات الأولى التي يجب أن تتخذها؟ ماذا يمكن أن يكون دور المنظمات المختلفة مثل السلطات العامة بالمنظمات غير الحكومية المتطوعين ومجموعات المجتمع ذي السلطات المحلية الهيئات الإشرافية المستقلة وأخرى؟ هذه هي مواقع الإدارات والخدمات الحكومية. هذه بعض المنظمات والمشاريع التي تقدم دروس اللغة اليونانية للمهاجرين واللاجئين.